قاتل محترف أتعب السلطات السعودية. جريمة قتل أبو نايف وهو رجل عمره 60 سنة. الأدلة والشهود تقول أن القاتل يمني، وبعضها يقول سوداني وبعضها مصري. البصمات غير متطابقة مع أحد. في الأخير النيابة وجهت الاتهام إلى نايف الابن الأكبر للضحية، وسجنوه 1.5 سنة، لكن القضية باقي ما انتهت. حياكم الله. قبل نبدأ قصتنا اليوم أحب أذكركم إن قصصنا تنزل كل اثنين وخميس، وبدعمكم راح نستمر في تقديم قصص حصرية لأول مرة من المحاكم السعودية، بالإضافة للقصص اللي عودناكم عليها. لا تنسون الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات عشان يوصلكم كل جديد. أبو نايف عمره 60 سنة، متزوج وعنده 3 أولاد و5 بنات، ساكن في حي العوالي بمكة المكرمة. أولاده ما شاء الله أكبرهم نايف عمره 24 سنة، متزوج وموظف في إحدى الجهات العسكرية، وساكن في الدور العلوي بنفس عمارة أبوه. البنات أصغرهم اسمها حصة عمرها 11 سنة، وكانت تدرس في مدارس تحفيظ القرآن الكريم. في عام 2007 وفي صباح أحد الأيام كالعادة، أبو نايف كان يتقهوى في صالة البيت وينتظر بنته حصة تتجهز عشان يوديها المدرسة. قالت له نايف البنت اليوم بطنها يوجعها شوي، إيش رأيك نخليها تغيب وترتاح اليوم؟ أبوها قال بس اليوم عندها اختبار نهاية الترم الأول، وبعدين توها كانت عندي ما فيها شيء، أعطيها حبتين بنادول وأنا برا انتظرها في السيارة. أبو نايف ركب سيارته وجاي يشغل السيارة، ما اشتغلت. قال لا حول، هذه البطارية أكيد. نزل من سيارته وفتح كبوت السيارة، وشوي جاء صالح ولد جارهم. قال له يا عم تحتاج اشتراك بطارية؟ قال له إيه يا ولدي، بس بسرعة عشان نلحق المدرسة. وفعلا اشتغلت السيارة وجت حصة وركبت السيارة. مشى أبو نايف وبنته باتجاه المدرسة. لما وصلوا نزل مع بنته وأخذها بيدها إلين باب المدرسة، وقال لها مع السلامة يا حصة، إذا خلصتي بتلاقيني هنا عند الباب زي كل يوم. أبو نايف سأل حارس المدرسة متى يطلعوا البنات من الاختبارات اليوم. قال له 10:30 خليك هنا يا أبو نايف. وقتها كانت الساعة 7. راح أبو نايف يفطر في مطعم قريب، وهو يفطر كان يكلم ولد نايف بالجوال، وقال له بروح البنك بعد شوية أصرف 30,000 ريال عشان بدفعها مقدم للاستراحة اللي بشتريها، وبعدها بجيب حصة وأجي البيت، وبعد صلاة العصر خليك جاهز تروح معي. نايف قال ابشر يا أبوي، نصلي في المسجد ونروح مع بعض. المطعم كان مليان ناس يفطروا، وواحد سمع المكالمة وقرر يلحق أبو نايف. وفعلا طلع أبو نايف من المطعم، ركب سيارته واتجه البنك الراجحي. وقف ينتظر لين فتح البنك الساعة 9:30. دخل أبو نايف وأخذ رقم انتظاره وكان أول واحد. جلس عند موظف البنك وطلع بطاقة أحواله وقال بسحب كاش 30,000 ريال. الموظف قال له عمي إيش سبب سحب المبلغ كاش؟ قال له بشتري أرض وبدفعها مقدم. الموظف قال له نصيحتي لك أطلع لك شيك بالمبلغ أفضل، عشان في الأمان أفضل ما تشيل كاش معك، وكمان الشيك يكون إثبات لك إنك دفعت المبلغ لصاحب الأرض. أبو نايف اتصل بولد نايف يستشيره. نايف قال أبوي أنت قلت للرجال تعطيه المبلغ، والأفضل تسحبه كاش عشان نخلص المبايعة فورا. أبو نايف قال للموظف إني موعد الرجال اليوم العصر أجيب له الفلوس، واللي بشتري منه من جماعتي وبنكتب المبايعة في مكتب عقار. الموظف صرف المبلغ وحطه في ظرف وسلمه لأبو نايف. طلع أبو نايف من البنك، وأول ما ركب سيارته فتح الدرج الأمامي وحط ظرف الفلوس فيه، ثم قفله بالمفتاح ومشى. من بعيد كان في شخص يمشي وراه بهدوء. أبو نايف متعود يوقف تحت كوبري قريب من المدرسة، يوقف في ظل الكوبري وينزل مقعدة سيارته وينتظر موعد خروج بنته. وصلت سيارة المجرم وكانوا 2 في سيارة فورد صغيرة سوداء. نزل واحد منهم لابس ثوب ومتلثم بشماغ، وعلى طول توجه لسيارة أبو نايف ومعاه مسدس كاتم للصوت. أطلق 4 طلقات أدت لوفاة أبو نايف على الفور. نزل من السيارة ورماه في الشارع وانطلق بسرعة. سرق كمان جواله ومحفظته وساعته ونظارته. جت الساعة 10:30 موعد خروج حصة من المدرسة. البنات كلهم راحوا إلا حصة بقيت تنتظر أبوها ما وصل. حصة كانت دايم تطلع تلاقي أبوها ما عمره تأخر. رجعت للمشرفة قالت أبوي ما جاء، ممكن تتصلي عليه؟ وفعلا اتصلت المشرفة على جوال أبو نايف لكن كان مغلق. حاولت 2 و3 نفس الشيء مغلق. اتصلت المشرفة بعدين على جوال أمها.
أمها قالت أنا الحين جاية، وفعلا أخذت تاكسي وراحت المدرسة. استلمت أم نايف بنتها حصة ورجعوا البيت. أم نايف اتصلت على ولدها نايف، ما كانت مرتاحة. قالت أبوك ما جاب أختك اليوم وجواله مقفل. قال لها نايف أبوي كلمني الساعة 10 الصباح وبلغني إنه سحب فلوس من البنك ويبغاني أروح معاه العصر اليوم. قالت أمه أجل الحق أبوك لا يكون صار له شيء الله يستر. نايف اتصل على الشرطة وقالوا له انتظروا إلى المغرب، إذا ما جاء راح نبدأ البحث عنه. نايف طلع من دوامه وراح يدور لأبوه ويسأل عنه في الشوارع. أم نايف اتصلت على ولدها قالت اسمع أبوك دايم ينتظر حصة تحت كبري الأمير فواز، روح شوف يمكن راحت عليه نومة في السيارة هناك. فعلا راح نايف يبحث تحت الكبري، وكانت الصدمة شاف جثة أبوه في الشارع. اتصل فورا على الشرطة والإسعاف ونقلوا الجثة للمستشفى، وثبت مقتله ب4 رصاصات في راسه وصدره. الصدمة كانت كبيرة لزوجته وأولاده وبناته. أبو نايف كان رجل طيب ومحبوب وما عنده خصومة مع أحد، علاقته مع الجيران ومع جماعته طيبة. أبو نايف كان شاعر ومعروف في قبيلته، وجريمة قتله انتشرت قصتها بين الناس وهزت المجتمع لبشاعتها. أيام الصلاة عليه والعزاء اجتمعت حشود كبيرة جدا. أبو نايف كان محبوب والكل كان يذكره بالخير. مكان الجريمة تم تطويقه بالكامل لجمع الأدلة، وتم التعميم على سيارته رقم اللوحة للبحث عنها. الأدلة المتوفرة لم تكن كافية للوصول إلى المجرم، لم يجدوا أي بصمات، وهذا يدل أن الجاني يلبس قفازات ولديه احتياطات. وأيضا القتل كان بمسدس كاتم للصوت، والوفاة كانت أثناء نوم المجني عليه. بعد الرفع الجنائي للأدلة المتوفرة، استنتج المحققون أنهم أمام قاتل محترف متخصص. النقيب فهد محقق مختص كان مسؤول عن القضية، ويتابع ويبحث مع فريق عمله كل صغير وكبير. بعد يومين بلغ أحد الساكنين في حي العزيزية بوجود سيارة جيب مركونة في أحد الشوارع، لكن رقم لوحتها كان مختلف عن رقم سيارة أبو نايف. النقيب فهد جت رسالة على جواله من مركز عمليات الشرطة، واتصل عليهم قال لهم أنا بجي معاكم للتحقق من السيارة. وفعلا وصل ونزل النقيب يتفحص السيارة، وشاف إن اللوحات اللي عليها كانت مسروقة، لكن رقم هيكل السيارة مطابق لسيارة أبو نايف. السيارة كانت شغالة ومقفلة بالمفاتيح. فتحوا السيارة ووجدوا مكيف السيارة الحار شغال على أعلى درجة. بدأ البحث الجنائي محاولة جمع أدلة، لكن النقيب فهد كان مذهول وجالس على الرصيف. أخذ المحققين وقال لهم إن شاء الله أن المجرم قرب يوقع في يدينا، أكيد في ناس شافوا السيارة أو كاميرات الشوارع الأمنية سجلت تحركاته، ونتيجة رفع البصمات راح تدلنا عليه. النقيب فهد قال المجرم هذا متخصص، والسبب اللي خلاه يشغل المكيف الحار ويقفل السيارة عشان ما يبقى أي أثر للبصمات مع حرارة السيارة. اللي يفكر في هذه الأمور أكيد ما راح يظهر وجهه في الكاميرات. المحققين بحثوا في السيارة عن أي أغراض، لكن لم يجدوا شيء، وفعلا الأدلة المتوفرة لم تغير شيء في القضية، ولم تجد الأدلة الجنائية أي بصمات أو آثار تدل على المجرم. النقيب فهد كان متضايق جدا بسبب نقص المعلومات، وكان يتابع مع فريق التحقيق وينتظرون أدلة أخرى أو شهود يساعدون في الكشف عن الجاني. لم يتقدم أي شاهد، وتسجيلات الكاميرات أظهرت شخصا ملثما غير واضح، وأقارب المتوفي لم يبلغوا عن أي خصوم أو أعداء للضحية. فجأة في نص الليل جاء اتصال النقيب فهد إن البنك بلغ عن محاولة سحب من الصراف الآلي لحساب الضحية، وإن كاميرات جهاز الصراف صورت الشخص اللي كان يحاول سحب 5000 ريال. فوراً اتصل النقيب بالبنك وطلب تزويده بالتسجيلات. كان الشخص ملثم، ولكن هالمرة كانت الصورة مقربة ويمكن التعرف على بعض الملامح. وأيضاً في نفس اليوم ورد بلاغ من الشرطة بعثورهم على جوال المكتوب في أحد محلات بيع الجوالات. توجه النقيب فهد فوراً إلى محل الاتصالات، وبدأ يسأل الموظف في المحل عن الشخص اللي باع لهم الجوال، وأفاد الموظف إن البائع امرأة وليست رجل، ولديه بيانات هويتها. وفعلاً تم استخراج بياناتها والتعرف عليها، واتصلوا فيها الشرطة وطلبوا حضورها اليوم الثاني. وصلت البنت مع أبوها المركز الشرطة، وسألها الضابط عن الجوال اللي باعته لمحل الجوالات.
البنت قالت أنا اشتريت الجوال من موقع في الإنترنت يبيع الجوالات المستعملة، وكلمت صاحب الإعلان واتفقت معه على السعر، وقال لي برسل لك الجوال مع مرسول، وحولت له الفلوس بعد ما بلغني مرسول إنه استلم الجوال وصوره لي. الضابط سألها كيف صوت الرجال، هو سعودي؟ البنت قالت من كلامه مو سعودي، ممكن يكون سوري أو أردني، مو متأكدة. والحساب كان STC على نفس الرقم اللي كان يكلمني منه. النقيب فهد بدأ فوراً التحريات والبحث عن رقم الجوال، ووجد إنه باسم عامل بنغلاديشي، والرقم تم استخدامه يوم واحد فقط لبيع الجوال. بعدها أغلق الشريحة وسحب المبلغ بالشراء من سوق الأغنام في جدة. القاتل كان متمرس وكل خطواته محسوبة. الشرطة نشرت صورة المشتبه به في كل الصحف المحلية، ورصدت مكافأة مالية لمن يبلغ عنه، وكل المنافذ والمطارات شددت البحث عن أي مشتبه به. وبعدها ورد اتصال من شخص يمني وإنه يعرف القاتل ومكان سكنه، ووصل الخبر للنقيب فهد اللي شكل قوة عسكرية، وتوجهوا للمتهم وقبضوا عليه. انتشر الخبر بين الناس، وحتى أهل القتيل أكدوا لبعض الصحف المحلية إنه تم القبض على القاتل وتم التحقيق معه حالياً. اليوم الثاني تم استدعاء المتهم، وفوراً من أول سؤال في التحقيق اعترف بأنه القاتل، ولكن لم يذكر أي تفاصيل، وكان عليه علامات استفهام. النقيب عبد الله طلب ملف اليمني، واتضح إنه مريض عقلياً، وتم التحقيق مع الشخص اللي بلغ، واعترف إنه يكذب، والهدف كان الحصول على المكافأة المالية. وأصدرت شرطة مكة وقتها بياناً نفت فيه القبض على القاتل، وإن المتهم اليمني تم إطلاق سراحه لثبوت عدم وجود علاقة له بالقضية. النقيب فهد كان محبط للغاية لنقص الأدلة وصعوبة الوصول للجاني بسرعة بسبب تخفيه وكثرة احتياطاته. وفي اليوم الثاني قرر النقيب التواصل مع الإدارة العليا وطلب دعم إضافي لإكمال التحقيقات. وفعلا تواصلت الشرطة مع إمارة منطقة مكة المكرمة، وتم انتداب فريق عمل محترف من مدينة جدة بقيادة المقدم عبد الله. وصل فريق التحقيق الجديد إلى مكة، وتم عقد اجتماع بين النقيب فهد والمقدم عبد الله. بعد اطلاع المقدم عبد الله على ملف القضية قال نعم، نحن أمام قضية صعبة ومجرم محترف ومتخفي. الجوال اللي باعه يتكلم بلهجة سورية، وموقعه في مدينة الطائف، ورقم الجوال مسجل باسم بنغلاديشي، واللي سلم الجوال إلى سائق مرسول من الجنسية السودانية، واللي اشترى الخروف مصري الجنسية. ولا يوجد بصمات ولا شهود، وجميع الكاميرات لم تظهر إلا أشخاص ملثمين وأرقام لوحات السيارات مسروقة. مضت عدة أشهر على مقتل أبو نايف، والقضية ما زالت معقدة للغاية، ولكن المقدم عبد الله تمسك بالمتاح لديه من الأدلة وجلس يفكر فيها ويدرس كل التفاصيل. اتصل في منتصف الليل بالنقيب فهد، قال له أعتقد إن دافع القتل هو سرقة المبلغ اللي صرفه أبو نايف، والوحيد اللي كان يعرف إنه أبو نايف صرف المبلغ هو ولد نايف، وكمان اللي تعرف على مكان قتله خلال نص ساعة فقط هو نايف. وأنا طلبت من الأدلة الجنائية صورة تحليلية وتقريبية للقاتل من خلال صورة المجرم اللي طلعت في جهاز الصراف، ووصلتني الآن الملامح تبين إن الشاب سعودي. النقيب فهد قال إذا عندنا أدلة أو قراءات قوية نقدر نوجه اتهام ونضغط عليه في التحقيقات، لكن لازم كل شيء يكون بحذر لأننا نتعامل مع قاتل خطير. المقدم عبد الله طلب من النقيب فهد استدعاء كل أولاده وأخوانه، وصاحب الاستراحة اللي كان بيشتري منه، وصاحب مكتب العقار، وأخذ أقوالهم وصورهم جميعاً. المقدم عبد الله طلب استدعاء فريق محترف للأدلة الجنائية من الرياض للبحث الدقيق في سيارة القتيل عن أدلة، وفعلاً بدأ العمل بكثافة اليوم الثاني، ووصل فريق أدلة جنائية معهم خبراء لفحص السيارة. وقال لهم المقدم عبد الله المجرم ركب هذه السيارة وبقيت معه أكثر من يوم، لابد أن نجد شعره أو قطرة دم أو أي دليل للوصول للمجرم. في المساء جلس المقدم عبد الله والنقيب فهد لمطابقة الصور، وكانت الصدمة الصورة مطابقة بنسبة كبيرة لابن نايف، ونايف هو الوحيد اللي كان يعرف قصة 30,000 ريال، وخرج من عمله في نفس اليوم اللي انقتل فيه أبوه.
وكمان هو اللي لقي أبوه بعد نص ساعة فقط من مقتله، وهو اللي قبلها بشوي اتصل على الشرطة يبلغهم إن أبوه مفقود. المقدم عبد الله والنقيب فهد كانوا متفقين إلى حد كبير إن القاتل المحتمل هو ابن نايف، ولكن فضلوا انتظار تقرير الأدلة الجنائية الجديدة. وبعد عدة أيام أظهرت النتائج إنهم وجدوا في سيارة المقتول عدد من شعرات اليد والرأس، وتم مقارنتها مع المتهمين المحتملين في القضية، ولكن لا يوجد تطابق. المقدم عبد الله شعر بالإحباط قليلاً، ولكن كانت لديه قراءات كثيرة كافية لتوجيه الاتهام إلى نايف. النقيب فهد اقترح مداهمة بيت نايف للبحث عن أدلة في بيته، وفعلاً تم الحصول على أمر من النيابة العامة بتفتيش منزل نايف بناءً على الأدلة المتوفرة والشكوك فيه. تم مداهمة منزل نايف وفتشوا بيته وغرفة نومه وكل مكان. المقدم عبد الله كان معهم هو النقيب فهد. في غرفة نوم نايف فتح أحد أدراج الدواليب ووجد ساعة يد. قال للنقيب فهد: شوف الساعة، مو هي نفسها اللي في يد القاتل؟ النقيب فهد انصدم وقال: فعلا هي نفسها، الحمد لله قدرنا نوصل للمجرم ولازم نقبض عليه بسرعة. وفعلا تم استدعاء نايف للمركز وتوجيه الاتهام له رسميا. نايف أصيب بصدمة ولم يصدق، وبدأ مرتبك في الكلام من هول الموقف. المحققون زادت شكوكهم ووجهوا له أسئلة مركزة وقوية. كيف عرفت أن أبوك تحت الكوبري وتوجهت للمكان مباشرة؟ أبوك اتصل عليك وسألك يطلع شيك أفضل من الكاش وانت قلت له يصرف المبلغ كاش. إيش كان هدفك؟ واجهوه بصورة القاتل والساعة اللي كانت في يده. نايف كانت إجاباته مرتبكة ومختصرة وما هي كافية. مقدم عبد الله أمر باعتقاله بتهمة القتل والسرقة، وفعلا دخل نايف السجن تمهيدا للمحاكمة. نايف تم سجنه انفراديا 45 يوم، ثم تم نقله إلى السجن العام بعدها. أحداث القضية انتشرت في الصحف المحلية وتناقلها الناس في كل مكان. نايف عاشت صدمة وحزن كبير من مقتل زوجها وسجن ابنها بتهمة قتل أبوه. جماعة أبو نايف اجتمعوا مرات كثيرة لمناقشة القضية، وزاروا نايف في السجن عدة مرات، وكان يقول لهم: يا ناس أنا مظلوم، تكفون ساعدوني. شيخ القبيلة قرر يجتمع مع بقية أولاد أبو نايف ويتشاور معاهم، والكل كان يقولون مستحيل نايف يكون هو القاتل. نايف قالت: طلعوا ولدي من السجن مهما كان، ما راح نطلب القصاص حتى لو كان هو القاتل، أنا ماني مستعدة أخسر ولدي وأبو عيالي. شيخ القبيلة اكتشف من أهله إن نايف محبوب وحريص على الصلاة في المسجد، لذلك طلب الشيخ البحث عن محامي كبير متخصص، وتكفل الشيخ بكامل تكاليفه للدفاع عن نايف. كثير من الناس صاروا يقولون الولد قتل أبوه. الصحف كانت تنقل أخبار جلسات المحاكمة أول بأول، والناس تنتظر الحكم النهائي. المحامي درس القضية من كل جوانبها وركز على أكبر دليل وعن تشابه صورة القاتل في الصراف مع المتهم نايف، وهذه الصورة كانت أهم خيط استند عليها الاتهام. وذهب إلى عدة خبراء أجمعوا أن صورة القاتل لرجل في منتصف الثلاثينات، بينما نايف ما يزيد عمره عن 24 سنة. وأكد الخبراء في تقريرهم عدم إمكانية التأكيد بتطابق الصور، وإن الأدلة الجنائية اجتهدت من خلال مختصين ببرامج الفوتوشوب في تخيل الملامح للقاتل من خلال صورة شخص لا يظهر منها إلا عيونه. المحامي توجه للقاضي مباشرة بالطعن في الأدلة، وانسجن نايف تسبب في ضرر كبير له ولعائلته، وتسبب بمأساة جديدة لعائلة أبو نايف، وإن الأدلة غير كافية لسجن موكله. تم تداول العديد من الجلسات، وفي الأخير صدر الحكم ببراءة نايف والأمر بإطلاق سراحه. المحامي طلب من المحكمة تعويض عن الأضرار اللي لحقت بنايف من خلال سجنه 2 وتأخر الإفراج عنه يوم 1، وطلب إعادته إلى عمله اللي انفصل منه وصرف رواتبه اللي توقفت. المحامي رفع قضيته في ديوان المظالم عن الجهة الحكومية اللي سجنته. المحكمة حكمت بتعويض نايف بمبلغ 750 عن يوم التأخير في الإفراج عنه. المحامي قرر الاستئناف وطلب تعويضات أكبر، وطلب دفع دية أبو نايف من بيت مال المسلمين. خرج نايف من السجن وأقامت له أسرته وقبيلته احتفالاً بخروجه.
وقدم شيخ قبيلته مبلغ 1,000,000 ريال لمن يبلغ عن القاتل الحقيقي، وطالبت أسرة أبو نايف بسرعة القبض على الجاني وتقديمه للعدالة. في عام 2008 بعد حوالي 2 من مقتل أبو نايف صدر أمر من هيئة التحقيق والإدعاء العام بجدة بإعادة اعتقال نايف على ذمة التحقيق، وهذه المرة بقي في السجن 1.5 سنة، ولم يصدر عليه حكم قضائي، مما استدعى قبيلته لإعادة توكيل المحامي السابق اللي تمسك بعدد من النقاط القانونية، وأكد أنه قبل 2 تم اعتقال نايف وثبات براءته وتم تعويضه لتأخير الإفراج عنه، وتمسك بعدم وجود تطابق في البصمات وإن الأدلة غير كافية. وقامت أسرة نايف بالدفاع عنه بكل قوة، وتفاجئوا باستدعاء منيف للتحقيق، وهو أحد أبناء أبو نايف اللي كان عمره 14 سنة. عندها تحركت الأسرة وشيخ القبيلة وابناء عمومته، وأرسلوا برقيات كثيرة لإمارة المنطقة بضرورة إنهاء التحقيقات والحكم بأسرع وقت. وفي عام 2014 بعد 7 سنوات من مقتل أبو نايف تم إسقاط جميع التهم عن نايف، وصدر حكم ببراءته وتم إطلاق سراح منيف. للمرة الثانية احتفلت أسرة أبو نايف ببراءة أبنائهم من دم أبيهم، وأعلن شيخ القبيلة عن استمرار مكافأة قدرها 1,000,000 ريال لمن يبلغ بمعلومة توصلهم لقاتل أبو نايف. استمرت القضية مفتوحة، وما زال القاتل حراً طليقاً حتى يومنا هذا. القاتل يوم من الأيام راح يلاقي جزاءه سواء في الدنيا أو في الآخرة، لكن السؤال إيش الأدلة الجديدة اللي ظهرت وبسببها تم اعتقال نايف مرة ثانية؟ وهل القاتل فعلاً ممكن يكون من أقارب الضحية؟ قصتنا اليوم خلصت، بس إحنا ما خلصنا، وزي ما وعدناكم كل اثنين وخميس نقدم قصص جديدة، ولا تنسون تدعمونا بالاشتراك واللايك. مع السلامة.